السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم طلاب؟ إن شاء الله زينين. اليوم عندنا شرح هذا السؤال، السؤال الرابع من أسئلة الدور الأول. السؤال الأول، عفوا، الفرع الأول يقول trace the program. هذا عملية trace. خلينا نشوف شلون تصير عملية ال trace. خلي okay. يقول لك تمشي انت بعملية trace line line، خط خط. نجي هنا يقول لك ال name quotation LED، هذا بمعنى انه اي اسم، اي اسم شو يساوي لنا LED، حتى لو تسمي اسمك عادي، بس هذا بمعنى انه اسم البرنامج هو اسمه LED. ماشي. هنا move AX شنو؟ 1 2 3 4، بمعنى انه register AX شنو صار بي هنا؟ A high، وهنا شنو؟ A low، صح؟ صحيح. هنا 8 bit وهنا 8 bit، مجموعهم كله شقد؟ 16 bit. okay. الواحد 2 3 4، وانا احط الواحد 2 هنا لو هنا ما اعرف، يعني شوية طلابكم يعرفوا ايش معناها. دائما بجهة اليمين الثلاثة 4، يعني أول رقمين بجهة اليمين هي ال low، والرقمين بجهة اليسار هي شنو؟ ال high. إذا الثلاثة 4 وين أحطها؟ ال low. okay، هاي ال low، هاي 3، هاي 4. زين، الواحد 2 شنو هي؟ هي ال high، هاي 1 2. ماشي. 8 bit، 8 bit. okay، خلصنا من هذا الجزء. نجي يقول out ال AX وين؟ الواحد 9 9 9. ال out بمعنى شنو؟ يعرضها display، يعرضها وين؟ يعرضها على هذا الرقم 1 9 9. okay، بمعنى انه ال AX اللي هو هذا راح تنعرض على LCD وينكتب داخلها 1 2 3 4. okay، هاي عملية من ال AX شقد؟ الواحد 9 9 9. okay، زين. هنا شو يقول؟ يقول move الخمسة 6 8 7. خليني نجي هنا. خمسة 6 7 8، نجي ونقلها لل AX. هذا AX، هذا register شنو؟ AX. ماشي. اقسم قسمين، قسم شنو؟ قسم A high، والقسم الاخر شنو؟ A low. ماشي. هنا انا شو احط؟ قلنا رقمين جهة اليمين هي ال low، هذا 7، هذا 8، والرقم اللي بجهة اليسار شنو؟ هي ال high، هاي 5، هاي 6. هذني وين؟ هيقولك out، اعرضها وين؟ على ال LCD. هم كذلك يروح display لل LCD ويكتب 5 6 7 8. هذا كل عملية ال trace. طبعا هنا هذا الجزء هو ما تقدر تسوي ال trace. السبب هذا الشيء، يعني هذا الجزء شو تقول لي هنا فرع بس تكتب هذني، ورا ما تكمل توصل هذا الجزء تقول لا يمكن عمل ال trace لأن البرنامج يحتوي على infinity loop، يعني loop ما لا نهاية. ماشي، خلصنا من ال trace البرنامج، هذا كله ال trace مال البرنامج، ما بشي سهل جدا. هسه نشرح ال loop. قلنا هذا ال loop شنو؟ يقول لك قيمة الصفر وين نوديها؟ لل AX. خوش، وديناها لل AX. بعدين شنو؟ عرض لي قيمة الصفر وين؟ بال LCD. خوش حكي، عرضناه. راح يزداد ال AX صار 1. Jump وين قفزت هنا. كذلك ماكو عمل ال jump، لو تعرفون يعني الخصائص مالته، يقول لك unconditional، يعني ما بشروط، واللي ما بشرط يعني شلون؟ يعني فد شي ما لا نهاية، يعني ما ينتهي. Okay، ال HLT معناها halt، يعني نهاية البرنامج. جيد، هذا هو ال LCD مثل ما تشوفون. زين، نجي على فرع B، هو هنا الأهم شيء. ماشي، rewrite the program to count up from من صفارة وين؟ للتسعة، تسعة تسعة and ounce again، يعني اكتب لي برنامج من صفارة وين؟ لتسعة تسعة تسعة، وعيد كتابة البرنامج أيضا من تسعة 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 لصفر صفر صفر. طبعا أنا شخصيا سألتها، قالت يعني فصل البرنامج، يعني مو شرط انه هذا ورا مباشرة هذا، هذا برنامج واحد وهذا برنامج واحد. خلينا نشوف شلون. انقلهم وين؟ انقلهم كيفك، اي register يعجبك. مو صف عندك ال AX، ايش اخلي؟ صفر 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 صفر، احط شنو؟ Hexa. ماشي، نقلنا. تقدر تقول move تسعة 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 ال BX وسوي compare، وتقدر تقول رأسا compare ال AX اللي هي قد قيمتها ال AX صفر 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 صفر. ماشي، ويا من نقارنه؟ ويا تسعة تسعة تسعة، طبعا هاي فارزة، هاي فارزة تسعة شنو؟ Hexa. ماشي، بعد تسعة شو اسوي؟ ده يقول من صفر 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 لوين؟ للتسعة تسعة تسعة تسعة. ماشي، احنا نقلنا هذا، راح يقارن شنو؟ راح يقارن التسعة تسعة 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 ناقصا صفر، هو compare بمعنى نقصان، وشوف العملية شنو هي. يعني تسعة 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 ناقصا صفر تبقى كما هي. فأقول له بما انه ال AX بعدها صفر، ليش صفر؟ لأن نقصنا من صفر، يبقى شنو؟ نفسه. احنا شو نريد؟ نريد ال AX يوصل قيمته وين؟ قيمته تسعة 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 تسعة. ماشي، فايش اقول له؟ اقول له عندما يكون ال AX اكبر من تسعة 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 اخرج. Okay، شلون اقول له هذا الحكي؟ اقول له jump greater، ما اقول له equal، لان انا من يوصل تسعة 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 هو من يوصل له راح يقفز، انا ما اريد، اريد من يعبر تسعة تسعة يقفز. ماشي، jump greater، وين اروح؟ اروح مثلا على النجمة. Okay، هاي النجمة وراها increment ال AX، راح يزداد ال AX بشقد؟ بواحد. وراها العفو شوية راح اكمل هنا، راح اكمل jump jump. ايش قلنا؟ قلنا غير مشروط، عملية غير مشروطة. وين اقفز؟ من يزداد بواحد يقفز وين؟ هنا. فاقول له هنا نجمة ونجمة ثانية، يعني اي اسم يعجبك انت هذا. Okay، نجمتين يسوي لنا هذا، فاقول له jump وين؟ نجمتين، راح يوديني هذا الشيء. Okay، ماكو اي مشكلة. اصفار نقلناها ل AX، راح يقارنهم اذا اكبر ال AX. طبعا ذني ال check مال flag دائما يعتمد على ال AX. ماشي، اذا اكبر ال AX صار اكبر من مثلا نقول قد وصل 10,000. وين اقفز؟ للنجمة. شوفوا النجمة وين راحت؟ تسوي النجمة؟ النجمة ما كاتبيها هنا. ماشي، خلينا نشوف هنا مشكلة صارت. نيجي نكمل increment وين؟ AX، نزيد ال AX ب1، صار 1. هنا شنو؟ jump، ارجع لنا، راح يشيك ال199 اكبر؟ لا، كمل. بنهاية السؤال هسه راح امسحها يعني، او هنا راح اكمل لكم. تقولون احنا مو قلنا jump greater للنجمة؟ فاقول النجمة هي HLT، يعني نهاية البرنامج. okay، بس هذا الجزء حطوا بعده، لان هذا بعد ال jump. هسه نفس السؤال بس شنو؟ بالعكس. ماشي، move AX 9999 hexa. ماشي، compare، حط تريد نجمة، حط نجمة. compare منو AX، ماشي، ومنو 0000 hexa. شوكت اتوقف؟ انا عندي 999، شوكت اوصل للصفر؟ اقول له عندما يكون ال AX اقل قيمته من منو؟ من هذا، من الصفر. اقول له jump last، وين اروح؟ للنجمتين. ماشي، بعد ما سوينا هذا الشيء اقول له decrement المن لل AX. okay، jump للنجمة، راح ينقص ال AX ب1، وبعدين من ينقص راح يروح لل jump. jump وين؟ للنجمة. النجمة وين حتوديني؟ حتوديني هنا. okay، والنجمتين وين توديني؟ نهاية البرنامج. okay، هذا كل الشرح مال السؤال الرابع. اتمنى ان يكون الفيديو ينال اعجابكم، وشكرا جزيلا لكم.